السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ المهم نعاود لكم شي شوية وصافي، قضية الزواج هنايا واللعبات اللي وقع وما علينا. سمحوا لي بزاف غبرت عليكم اليوتيوب، مابقاش كاع كندير لا فيديوهات لا حتى شي حاجة، ماشي من خاطري والله. تخيلوا معايا العشران، كنبغي ندير شي فيديو، كنبغي نصور، كنبغي ندير شي لعيبة نحطها في اليوتيوب بزاف ما كنقدرش. بحال شي واحد كيجي يوقف عليا تيقول لي عيب دير فيديوهات بعد من اليوتيوب، بحال ما كنحلم بهم. وشي حوايج تيوقعوا بزاف. دابا نعاود لكم ان شاء الله هادشي هذا دقه دقه وغتفهموا شنو واقع. راه فيلم، راه ما بغاش نعاود دابا، ان شاء الله غنعاود لكم شي حوايج والله حتى غادي غتصدموا. حق الرب ما نكذب عليكم، شي احلام غريبة وشي حوايج العكس والتابعه وما كاين والو، لا خدمة لا اوراق لا زواج والو كلشي. وهادشي هذا راه ماشي normal، ماشي عادي، كاين واحد القضية. المهم الفاهم اللي فهم غير الوقيته غنفضحوا ان شاء الله كلشي. وحتى واحد القضية، روبين هود وخوه راه كبروا تبارك الله وبداو كيتعلموا اللغة العربية. امو وباه والله ما نكذب عليكم شحال مرة كيعيطوا لي كيصيفط لي message باش تعرفوا النحس واش الكفرة بالله. كيعيطوا لي باش نمشي نخدم، حيت مرة كنت كنخدم معاهم شحال اللي كنبريكولي معاهم، فهمتي، كندبر راسي مصيريف ونبات تما ونضحك مع الدراري، ما بقيتش كنقدر نمشي لعندهم. شحال مرة كيعيطوا للدراري كيعيطوا لي ما كنقدرش نمشي لعندهم. وحتى ال profil ديال الدراري روبين هود وخوه بروفيلات كاتبين ديما حيدو تصاورهم ولا كاتبين ديما لا اله الا الله الله اكبر. تخيل معايا بداو كيتعلموا العربية دابا، وانا ما بقيتش نقدر كنمشي لعندهم، كنبغي نمشي لعندهم ما بقيتش باغي نمشي عندهم. هما كيقول لي message نجيو عندك ياسين، لا راني مشغول وانا ما عندي والو، مخربق اصاحبي في حياتي، واش كنريح بوحدي. المهم فاهم يفهم. هذا واحد فيلم هذا ان شاء الله. المهم ما علينا، دابا نشرحو ان شاء الله من بعد. ومن قضية الزواج في الالمان كانت تلاقينا مع واحد الاذان، هاو اسمحوا لينا سميتو قضية الزواج في الالمان هنايا. المهم حضرنا الوقت للزواج كاملين، واخا المقدم في المغرب عكس معنا الصراحة ديال بصح، المقدميه شدوا معايا الزكير، ولكن في الاخر المقدم دار مزيان، صيفط لي ورقية وكلشي وصب داك الورق كاملين. وجاب الله واحد السيد سميتو عبد السلام كان في دورتموند، ترجم لي الورق للزواج داكشي كامل، الله يرحم ليه الوالدين حتى هو. وسميتو والسيدة اللي لقينا باغا تزوج بينا تعاوننا وكلشي، ملي مشينا باغا ندفع نتزوجو ما بغاوش ولد الحرام، قال لك خصك ترجع للمغرب، بغيتي تتزوج تمشي للمغرب. شوف على فيلم كيدير عاوتاني، قال لك خصك تمشي للمغرب وطلع فيزا زواج. الا مشيت للمغرب انا صافي بلا ما نبقى نرجع لهنا، صافي صافي الله يعاون. اش بان لك نمشي ولا ما نمشيش؟ قضية ما عندكش ديال بصح، بغيتي تزوجنا هبط للمغرب عاود طلع فيزا، ولا مشيتي للمغرب داكشي كيطول وكتعطل وجاب الله تخطنا تفرفك وبقيتي حاصل تما، يعني ما كاين والو، plan zéro. وكانوا شي ناس كانوا قالوا لي تقدر تتزوج مثلا في الدنمارك، مشينا سونا في الدنمارك، انا كندخل للدنمارك من الغابة انايا، وكنعرف شي ناس تما ساكنين تما، المهم اللي تكلفوا لي دخلوا سولوا تما. قال لك السي من قبل كانوا كيزوجوا بنادم اللي ما عنده لا ورق لا والو، غير كيزوجوك اللي ما عنده لا ورق لا والو، بحال دابا انا كيزوجوك في الدنمارك قانوني في البلاصة، فهمتي، يوم يومين انت ناضي. اما دابا قال لك لا، خصك تكون عندك الفيزا. هذا plan تا هو زوين، هذا شي واحد عنده فيزا باقي حيه وبغى يتزوج مثلا شي وحده في هنا في l'Europe، يمشي للدنمارك في بلاصة يتزوجوك بلا شهادة العزوبه لا والو، عندك غير فيزا يدخلوا يتزوجوك. plan واعر هذا والله، يمكن ما كنتش عارف وبلا اوراق لا ما يقدروش يزوجوك. سولت كلشي كون كانت راه مشيت، ما كاينش شي حل تما دخلت تزوج، مشيت تما تقول لي باغي نتزوج، دخلت تما البوليس ديال الدنمارك واعرين يشدوك يصيفطوك حبس الاوراق ويصيفطوك للبلاد الله يحفظك. وكاين واحد الطريقة اخرى قالوا لي الدراري اخرين، قال لك السي تقدر سميتو ترجع تمشي لطاليان مثلا ولا شي بلاد اخرى، تمشي تما وتجي معاك السيدة وتسكن تما وتصاوب رقك مثلا في الطاليان، حتى هو plan مزيان هو خايب، خصك تمشي عاوتاني بلاد جديدة ومشي لغة اخرى وعالم اخر بشر اخر، ومشي تسكن تما وسير تسكن تما وانت ما خدام ما ردام، خصك الصرف، خصك اللي تبقى لاصقه معاك تما في الدار، contrôle كيبقاو يجيو مرة مرة يشوفوك واش معاها، قضية مخرمزه فهمتي، يعني ما كاينش شي قضية للزواج. قدمي قوس عليا مشكلة كحلة. انا ما عنديش مشكل نرجع للمغرب، واخا نرجع كاع ريفولني عادي والله ما عنديش شي حاجة. المشكلة فين كاينه؟ ما كاينش فين تسكن. حتى مثلا انا رجعت للمغرب ما كاينش فين تسكن. دابا تخيلوا معايا نعاود لكم واحد القضية خونا خفيفة ظريفة. بعد الا رجعت نقولوا مثلا انا رجعت، غندير شي مصيبة في واحد ختنا، غنمشي غندير شي مصيبة في واحد ختنا هي بسبب عذابي. ويلي ويلي الاخر. المهم فين ساكن؟ في الدار في المغرب ما عنديش فين نسكن، الدار اللي خلاو الوالدين كلشي بدا كيهرف، فهمتوا؟ واحد البيت اللي كنت كنريح فيه، بيت فين كنريح فيه كنت concentra، وخونا ما كيجيش تما، كيجي مرة في عامين، كيجي تما يدوز شهر ما كاملش، الجوع والنوع. كنت كنريح في هذا البيت هذا، فهمتي؟ ديال الدار، دارنا هذيك، يعني راه دارنا كاملين هذيك. هو كنريح في داك البيت، كنا كنقصرو بلاي، كنعس تما. وهاد الجيعان، هاد القرد هذا، الحمد لله راه تشوه، كلشي عرف حقيقته الحمد لله. جا سد عليا هذاك البيت بالحجر بالياجور، راه ديما حاضر كيتفرج فيا وديما كيقلقل فيا ويقلقل الناس، فهمتيني؟ اخوه ديال الزمر. تخيل معايا بيت جا سدو بالياجور. بلاتي والله تنقعدك ان شاء الله، مازال عندي تصاور الفيديوهات ونوريك داك البني اللي بنيتي تما وداكشي سديتي عليا. بيت كنت كنريح فيه العشرين، كنعس فيه تما. هذا خونا ما كيجي مرة في عامين، 15 يوم 20 يوم كيجي تما يقلقل الدعوة كيديرها وباغي الاستفاده. قال لك هو تيقول مغني وعندي الديور، عندي الفيلات وعندي الطوموبيلات وثلاثة ديال les étages وعندي الاراضي وعندي الحواله. بيت محشر، عرفتي البيت كيدير محشر، البيت دخل فيه سرق الزيتات وكاع محفر، وكنعس فيه. وشاد الستون جا سدو بالياجور صاحبي، تسدو على خوك تسدو عليه، ومشى عطاه واحد الحيحيس، وفي الاخر تقلب الايه ولا كلشي مفروش. والله ما عندي العشرين فين شي بيت في المغرب. الا مشي انا نحفظ الله تمشي تما نجيب لي انواع الصحافة ديال الزمر، شوف تي في وديك الصحافة ديال الزمر نبقى نشوه فيهم. انا ندخل الصحافة، انواع الصحافة ندخلهم بيت دار الوالدين، دخل صور لي الحيوط او الياجور وكلشي مدير القصدير وكلشي بارك يسد عليا انايا، ما كاينش فين ندخل، كلشي سدوه. على بشر كيدير، وبنادم كيسحب راسو باقي صغير، ديك اللعبة راه باقي صغير بحال غادي يعيش واحد 100,000 عام، واحد شوية غتلوي عنك هكاك شرفتي يا الميكروب، شماتة نتايا ومدلول قرد الاخر مسموت مخبيك الطل حد يعبد لاش كيديرو واش هضر فيا. ياسين عمرو ما غادي شي ورقة في هذيك البلاد، قلت لك عاوني، سير ديها في راسك الدحش كاع فين، سير في حالاتك، سير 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 تاكل بيتزا بحال الحجرة، سير تاكل الخبز واتاي وسخن الخبز كارم وكولو يا القرد الاخر. قيامه الورق ديال المقدميه كلهم كاين هنايا، شاد العزوبه وهذاك النسخة كاملة كنشمو في ريحه الكار ديال المقدميه صاحبي مع تعطين، كندير من الريحة باش تحيد منهم ديك ريحه الكار، ما بقاش تحيد من ريحه الكار ديال الكازا. وما هادشي اللي كاين العشرين، ما كاين لا زواج لا والو. الالمان قالوا لي رجع للمغرب، ما عرفت كيفاش غادي ندير، نرجع ما نرجعش، الا رجعت تقولبت مشيت شي بلاصة اخرى غنتقولب، غنبقى عايش مع بوم بلا ورقة لا والو. هنا اللي بغى طرا طرا، واللي عنده شي حل واللي عنده شي لعيبة بغى يفيدني بشي لعيبة يخليني شي message ويدخل يكتب ليا. وما خدام ما والو اصاحبي، وعنده واحد ال page فيسبوك كنحط فيديوهات حتى هي تسدات، مابقيتش نقدر ندير فيها حتى شي حاجة، صايبت page جديدة وعاونونا والله حفظكم راه غنرجعوا عاوتاني الفيديوهات. راه كما قلت لكم في الاول اصاحبي راه ما كانش نقدر ندير حتى شي فيديو اصاحبي، راه كيجي شوية تيحيدني من هادشي، كيقول لي ما ديرش حيد، وشي احلام وشي عجب كنشوفهم حتى حاجة ما طبيعية، وانا عارف هادشي هذا منين جاي وشنو وقع. الدنيا هانيه والله ما نسمح لك بالله، واخا تمشي للقمر تمشي للمريخ تمشي للحج تمشي للعمرة مع خمك ما عرفت فين تمشي، والله لا سمحت لامك بالله لا سمحت لك. هاني غنموتو حنايا كاع عادي غنموتو. ان شاء الله انا غنعاود لكم شي بلانات وغنفضح كلشي، والله حتى غتفضحوا حق الرب. بلاد ما صاحب بعيد عليكم في واحد البلاد باغي يدبر على راسو ما عندي والو اصاحبي، تابعك بنادم الحظ يا خونا اش كيدير بنادم كيتخلص اش خدام، ما عندي حتى خدمة ما عندي لا ورقة معايا. راه الناس اللي دايرين معايا مزيان الخوت حق الرب ما نكذب عليكم، والله حتى الناس هما اللي دايرين معايا مزيان. واحد السيدة الله يرحم ليها الوالدين، واحد ختنا خدامه في الدياكون اش كدير معايا بات المزيان، شي خلصه شي تويشيه جاتنا كتعاوني، كتدفع عليهم باش تخلص عليا شي تويشيه. تلاقينا الخير في الكفارة صاحبي، ولاد نبو من المغرب بارك عبارة كيصيفط لك الشياطين بنادم كيدير. المهم ما علينا واش اللي كاين. المهم دابا انا راني مريح في هذا القنت هذا، غادي نحاول بالزمن اللي راني شوف راني مضارب غير راسي، غنرجع الفيديوهات عاوتاني، نحاول نرجع نعيط لروبين هو يجي عندي، نمشي لعندهم نصور مع فيديوهات، تشوفوا الدراري كبروا، ونرجعوا شوية للغابات، نرجع l'entraînement، نرجع واخا الشتا والبرد دابا والثلج بدا كيطيح وداكشي ديال راس العام، غنطلقوا هاد السلاح. اي فيديو كيبان لي غنديرو على حساب باش نرجع معاك، باش نرجع الحيوي، باش نرجع. راه انا كنستمتع ملي كنرجع كندير فيديوز في الغابة وداك اللبسه ديال صحاب فايكي، كندخل نشعل العافية، كنعيش اللحظة، ما بقيتش كنقدر ندير داك الشيء اصاحبي. شي واحد شانق عليا، وتخيل معايا كيجي يشنقني بنادم بحال ما كيجي يشنق عليا صاحبي، ناعسه كيشنق عليا واحد. راه نعاود لكم شحال الله ما تفيقوا بالله، ولكن اللي عارف ولا غادي يفهم هادشي. هانيه الحياة كلها معكسه دابا ديال بصح تعكسات ني صافي، اللي بغات توقع اللي بغات توقع، والله حتى هنموتو كاع ما كندير والو انا. المهم انا راني ساكن في هذا الكونت هذا مع شي وحدين وصافي. شوفوا الحي كي داير، الدعوة مسيري على برا، المهم جلسه زوينة، خصنا شي براد ديال اتاي. المهم نتوما فهمتوا واحد شوية شنو واقع وصافي. انا غنرجع نحاول ندير فيديوهات، مواضيع تويشيات، فلوغات، نرجع للغابه، روبين هود، شعر والعوافي، غنرجعوا ان شاء الله. المهم هادشي اللي كاين، وشكرا جزيلا على المشاهدة ومع السلامة، وتهلاو في راسكم. غنخلي لكم واحد ال page صايبتها جديدة في فيسبوك، نخليها لكم اللي بغى يدخل تما ان شاء الله، ونحطوا فيها شي فيديوهات. وعندي واحد ال page كبيرة تسدات، راه كلشي تسد تقعدوا المقدميه اللي حاسن الكابا، ولكن ديما لا الاستسلام. سخن لي الماطر خدموا لي التيربو، تقعدوا اللي خدامين ومكحلينه هما المقدميه. سخن لي الماطر، تقعدوا خدم التيربو.